اللهم اجعلنا من المقبولين في ليلة القدر، اللهم اجعلنا من المقبولين في ليلة القدر، اللهم اجعلنا من المقبولين في ليلة القدر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر كسر قلوبنا على فراق شهرنا، اللهم اجبر كسر قلوبنا على فراق شهرنا، اللهم أعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة برحمتك يا أرحم الراحمين.